عسلامة عسلامة عسلامة، bonjour bonjour bonjour، ان شاء الله تكونوا بخير. وينكم؟ عندي برشا الحقيقة ما هبطتش فيديو puisque امي كانت مريضة وكانت في السبيطار، so 9 ايام ما كنتش الحقيقة عندي الوقت وهكا في مخي باش نعمل فيديو. donc بعد ما خرجت الوالدة 9 أيام في السبيطار وكانت منبهرة بال système تاع أمريكا والحاجات، أنا هبطت لكم شوية مقتطفات في الفيديو. Donc والحمد لله خرجت البارح وإن شاء الله تكون لاباس. اليوم قلنا نخرج شوية خاطر عندنا برشا، قلت لكم ما خرجناش منا. donc الخرجه ما كانتش حاجة كبيرة وكل شيء، باش نهزو بابا للجامع يمشي يصلي، ونعملوا دوره ولا نستناوه ولا يمكن نروحوا. Revenons عاد لموضوعنا، موضوع السبيطارات. قلت لكم كانت امي راقده في السبيطار تحت وكل شيء، عملت 9 ايام في السبيطار. Vraiment كلي فلاوها، ما خلاوش بلاصة كيف ما نقولوا ما شافوهاش وما عملوهاش. والحقيقة يعني حاجة excellente، خاطر هنا كيف ما تشوفوا حتى ما يطيشوكش، فهمت؟ ماناش نقولوا في بلادنا، خاطر بلادنا ديما باهية، ما ال système والسياسة وكل شيء خلات البلاد توصل للمرحلة هذيك. هنا vraiment كل تحسهم العباد تخاف على بلادها وتخاف على نظافة بلادها ناس تخاف على كل شيء، تخاف حتى باش ترمي ورقة. Donc في السبيطار كانت المعاملة بالنسبة لأمي يعني حاجة واو. قالت لي حتى في ال clinique في تونس وبفلوسك ما يعملوا لكش هكا. والحقيقة اي ما نكذبوش، يعني هذيك الحقيقة اللي برشا عباد يقول لك انتم خرجتوا من قشرتكم وانتم هكا. نحن لا، ما خرجناش من قشرتنا، mais بالحق هنا ال système والحياة تخليك منبهرة، نظافة الكياسات كيف ما تشوفوا تخليكم منبهرة، النظام كل شيء يعني تخليك منبهر من غير ما تشعر، وتولي انت تقول انا كيف ما انا نقول ديما God bless America ويضحكوا عليا. Bon، نحترم وجهة النظر نتاع العباد، اما انا بالنسبة لي انا هذيك هي الحقيقه، God bless America في ال système نتاعها، في النظام، تبع القانون، ما تضيعش، تاخذ حقك، ما تطيشش كيف ما قلت لكم. وكيف ما قلت لكم انا في الفيديو اللي قبل هذا، قلت لكم الحاجة هذه في البلاد هذه راهو العساس عمره ما يقعد عساس، لا فرق بين قاري ومش قاري، كلنا كيف كيف، كنا من 9 اشهر. Vraiment نظافتك الكياسات ورتابتها وما تلقاش حفرة، وحتى كان تلقى حفرة ما يخليوهاش، فهمت؟ Donc تو هذا يتسمى كياس مسخ، خاطر قاعدين ينحيو في الشجر وصبت المطر، هذا يتسمى كياس مسخ بالنسبة لنا نحن حاليا، هذا يتسمى كياس مسخ، لا فهمتوا؟ Donc ما نكذبوش على رواحنا. وبرشا عباد يقول لكم انتم، عاود نقول هيك، ما خرجناش من قشرتنا. نحن النظام هذا، البلاد هذه علمتنا برشا حاجات، علمتنا الاحترام، علمتنا التقدم، علمتنا نخافوا على البلاد هذه، وفرت لنا برشا حاجات اللي بلادنا يمكن ما وفرتهاش. وذاك علاش ديما انا نقول اللي عنده فرصة باش يسافر سوى لكندا سوى لامريكا ما يخممش مرتين، خاطر هذه بلاد l'opportunité، بلاد الفرص، توفر لك، يعني توفر، مش راهي باش تجي تحط لك كيف ما نقولوا ميزاب تاع فلوس، اما ولا تحط لك انت تمشي وتلم في الفلوس منا ومنا. Non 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 non، اللي نقصد توفر لك يعني تعطيك الفرصة نتاع العمل. برشا عباد جاو من غير وراقهم، parmi انا كي جيت من غير وراقي ما حرتش في الخدم، لقيت الخدم وخدمت خدمة واثنين وثلاثه، ما كانتش هذيك المشكله. كان donc كيف ما انا نقول يعني هذيا بلاد الفرص وبلاد الاحترام. صحيح فما عنصريه، bon نحن الحقيقه عمري ما كانت عندي مشكل تاع عنصرية ولا حد يعني. مانيش بيضة ومانيش blonde، يعني سمراء عاديه، فهمت؟ du coup ما لقيتش حتى problème، لا في العنصرية ولا يضحكوا عليكي ما تتكلمش ولا لا لا لا، pas du tout، pas du tout، pas du tout، pas du tout. بالعكس، حتى ما يفهمونيش يحاولوا باش يفهموني، ويحاولوا كان انا ما فهمتهمش c'est réciproque، هما بيدهم يحاولوا باش يوصلوا لي المعلومه. donc هذيا كيف ما تشوفوا بابا جاي للجامع. حتى لهنا الجامع يحترموا كل شيء، موفرين كل شيء للعباد. شوف هاكم تشوفوا توا داخلين للجامع، باش نوصلوا السي العربي للجامع. ايش رايك في الجامع هنا بابي؟ شوية مرا. ليش ما بيت هنا؟ ما جبتش، قلت لك شوف هز وحدها. كان عملت. كيف ما تشوفوا هنا هذه الجامع نتاعنا، هكا فما كرهبة تاع بوليسية زادة الاحتياط. هاي برا ربي يتقبل، فهمت؟ باش تستني ولا تمشي؟ لا لا باش نمشي ساعة أخرى تجي. كيف ما تشوفوا عاملين خيمة زادة على البرد. لا باهي تنمشي. كيف ما تشوفوا هنا هيك جامع نظام، كل شيء، يعني ما فماش عنا الحقيقة مشاكل كيف ما تشوفوها. ريتو يعني بلاد يوفروا كل شيء، يعني حتى الجامع ما عندهمش مشكل، كل بلدان الكل. اما هنا هاك ريتو يعني كرهبة الحاكم موجودة لل sécurité للنظام، لا أكثر ولا أقل، يعني مش يعني لحد شيء آخر. donc هذا علاش أنا نقول لهم ديما راني نحب أمريكا، يبداو يضحكوا عليا ولا يبداو يستهزئوا بيا. أنا نحب أمريكا ونحب البلاد هذه، بلاد الفرص، land of opportunity. وربي فضلنا زادة تونس وبلادنا العزيزة الغالية هذيك، ما فماش شك. اش خلينا كل عام يقرب وقت المرواح نبداو نفنفنوا على المرواح ونحضروا كل شيء. اما يعني ما نتصورش روحي نعيش في بلاد اخرى غير امريكا. donc خليكم انا توا ونقول لكم ان شاء الله نهاركم زين. وهذايا فيديو قصير قلت لكم عندي برشا ما ظهرتش، ونقول لكم زاده كالعادة ما تنسونيش في j'aime و partage و abonner، like، share and partage and subscribe. بالطبيعة subscribe يعني in our channel. وبالطبيعه مرحبا بالعباد الجدد، وان شاء الله يعجبكم هالفيديوهات القصار. وباش نحط لكم هكايا شوية تصاور ولا شوية فيديوهات مع باش تشوفوا النظام الطبي عنا، يعني الصحة كيفاش عنا. ونقول لكم ان شاء الله نهاركم زين، وكيف ما العادة استناونا في الفيديو القادم. و sur ce نقول لكم je vous love، نهاركم زين. هذا الطبيبة assistant. كيف ما تشوفوا، هذه magasin في وسط السبيطار.